ليلة سوداء اجن السيارات العسكرية اللي هم ابويا، واني ما يعني ما صرت كبير، ابويا وامي وهاي والدتي ويسولفون، يقول طبقا سيارات، يقول اطلع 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 اطلع، اصعد اصعد، يقول كل شيء ما خلونا، خذونا المركز مال الشرطه. والدتي من بغداد، الضابط قال لها: انت لا تصعدين، انت عراقيه، هذول كراد فيليه، هذول ايرانيين، هذول تبعه، انت روحي مالك دخل. قالت له: لا، اني لو ويا رجلي وجهالي لو ما. اجت بيبيتي الله يرحمها قالت: لا، المرأة تاخذ رجل، تروح ويا رجل، ما نريد. خذوهم بالسيارات يوم بالنعمانيه، ابوي والدي سالف، خذونا للكوت، ذبونا مدرسه. ورا يوم اجوا اخذونا البدره، خلونا هم يوم يومين ثلاثة ببدره، وقالوا لنا: يلا هذا الدرب وروحوا هذا الدرب. عمامي وابويا وامي يسولفون، والدتي تسولف، يقول مأساة شفنا، يومين نمشي، لا اكل لا شرب، كل شيء ماكو، درب صحراء وزلم ونسوان. هاي البدره كل عائلة طبقوا الاستخبار الامن، من كل عائلة خذوا شاب او شابين اعتقلوهم. عمي الله يرحمه عمي عبد الحسين هو عسكري مهندس زراعي، استوى جاي ما يدري، يعني بجنطته هو وجنطته خلوه بالسياره، يعني جنطه الهدوم مالته خذوه راح. بعدين درينا ذابين عليهم تيزاب، ما ادري هم هذول الشباب اللي اعتقلوهم كانوا كلهم قتلوهم. يقول مشينا يومين اكيد، يقول هاي المرأة مثلا ترضع طفلها، يعني حليب ما عندها، ذبت الطفل، يعني لو هي تموت لو الطفلة. يقول احنا شباب، عمي يسولف يقول احنا شباب صغار، 16 سنة، 17 سنة، 15 سنة، لقينا حبل قمنا نسد بال على بحزامتنا، سوينا في الدائرة كبيرة حتى مرة لا تضيع، طفل لا تضيع، كبير. يقول المات، يقول عندنا شياب توفوا، نسوان توفن، اطفال، يعني شو نسوي؟ يعني ما عندنا.